السلام عليكم ورحمة الله. في هاد الحصة ان شاء الله غادي نكملو ليكزيرسيس ديالنا وغادي ننتقلو لابارتي انيماسيون. غادي نبدا بالانيماسيون ديال لو لوغو، ما محتاجش دابا لي كارت الوغ جو في لي ماسكي وغادي نخدم على لو لوغو. الوغ غادي ندير اون انيماسيون à base ديال لي بروبريتي 3D اللي عندي. جو في اكتيفي P pour position وغادي ناكتيفي l'animation ديالي. غادي نشوف مثلا اون durée ديال 1 سكوند وغادي نستعمل لا بروبريتي Z. الوغ يا اما نستعملها ici يا اما ناخد هاد لو ويدجت اللي عندي هنايا وغادي نرجع حتى نفوت لا كاميرا، يعني غادي نرجع من مور الكاميرا، نخرج كومبليتمون من لو شون ديال لا كاميرا. فوالا جي لانيماسيون ديالي في هاد لو سونس. بيان سور انا اكسبري درتها في لو سونس انفيرس باش نحافظ على هاد لا بوزيسيون اللي كانت هي ديجا فيها في وسط لا سيرفاس. باش ما نتلفهاش درت لانيماسيون بلو سونس انفيرس، ولكن غادي نعاود نختار لي كلي دانيماسيون ديالي. غنكليكي على لا بروبريتي، غادي نختار لي كلي دانيماسيون، كليك دروا وغادي نطلب اسيستون ديماج كلي انفيرسي لي زيماج كلي. عندي لانيماسيون ديالي بحال هكا. فوالا غادي نعاود نزيد نخدم عليها ان افي دو فيتاس. جيمغي بيان انها تبان كتجي بشويه وكتزدح في الاخر. دابا غادي ندير كليك دروا اسيستون ديماج كلي ليساج دو فيتاس اللي هي F9 ومن بعد غادي ندخل ليديتور غرافيك. جو في زومي شي شويه ici في ليديتور ديالي وغناخد هاد لا طونجونت الاولى. جو في زومي باش يبان لكم شنو كندير. فوالا وكنكليكي على هاد لا طونجونت. فوالا في هاد الشكل هذا كنكليكي وكنجر على اليمين نيشان. فوالا كوم سا غتكون عندي ان رالونتي في هاد المده هادي كامله، وهنا بروسكومون يعني بالزربه غادي يطلع باش بوغ اتاندر لا بلو غروند فيتاس اللي كاينه. الوغ غادي نشوف qu'est-ce que ça donne ici. باقي موصلتش للفيت ديالي، غادي نزيد نقص ici في المده pour avoir quelque chose de plus fort. Voilà, ça me paraît bien. Très bien. Alors, une fois غادي يوصل لو لوغو لا سيرفاس ديالو، غادي نزيد واحد ليفي، واحد لا فيديو زوينه عندي فيها بحال الدخان. الوغ غادي نجيبها ونحطها تحت لو لوغو وجيمغي انها تبدا فاش كتحبس لا كلي ديالي داريفي. الوغ لا فيديو ديالي فيها ان اريير بلان نوار. الوغ باش نسوبريمي هاد لو نوار هذا كاين بزاف ديال الطرق. هي اسهل وحيده هنا هي انني نستعمل جوست لي مود فيزيون. غنستعمل ان مود فيزيون اللي كيحيد لو نوار اكران مثلا. بقى ليا هي انني نضبط مزيان لو مومون اللي كيبدا فيه داك السموك كينطلق. فوالا سي ان بو بري ici. فوالا لانيماسيون الاولى سا مباري كوريكت. ننتقل دابا لانيماسيون ديال لي كارت. بالنسبه للانيماسيون ديال لي كارت غادي تكون تقريبا نفس العمليه. غادي نبقى نقادي لو تايمين ديالي فوقاش غتبدا كل وحده فيهم. الو غادي ناكتيفي بعدا لافيشاج ديال لا كارت ديالي الاولى. غادي نجيبها ابخي لا فان ديال لانيماسيون الاولى سي ان بو بري ici. alors soit نجرها مانيوالمون soit كندير لو راكورسي U grave qui déplace le calque وكيجيبو في لا بوزيسيون ديال لا تيت دو ليكتور ديالي. alors غادي نعاود P pour position. غادي ناكتيفي l'animation. je vais la garder ici بحال المره الاولى. je crois que il lui faut un tout petit peu. وغادي ندير بحال المره اللي فاتت، غادي ندير تقريبا 1 سكوند وغادي ناخد لو ديبلاسمون اون Y. فوالا وغادي نخرج من ليكران ديالي.
وكما العادة غادي نسيليكسيوني لي دو كلي d'animation ديالي وغادي نطلب نانفيرسي لي زيماج كلي. جو في تيستي. تري بيان. بحال قبيلات لا فيتاس غادي نحاول ندير فيها اون سورت ديال اون اكسيليراسيون. الوغ دابور F9 باش نابليكي ان ليساج اوتوماتيك، ومن موراها غادي نمشي ليديتور غرافيك. فوالا نفس الشكل، يعني غادي نجر الاول هنا بور افوار ان رالونتي بوي اون اكسيليراسيون في الاخر. فوالا سي ليفي سويتي هو هذا. الوغ و جو في ريبيتي عاوتاني لانيماسيون على لي زوتر كارت. الوغ جو كخوا غادي شي غيبقى هيك يتعاود. هي انا غادي نحاول انني نقاد ليهم التوقيت ديالهم، كل وحده فوقاش غادي تبدا وفوقاش غادي تسالي. الوغ نفس العمليه. الوغ بي بور بوزيسيون غادي نزيد تقريبا ثانيه في الوقت، وغادي نستعمل Y باش نخرج من ليكرون، وغادي نقلب لي كلي دانيماسيون. F9 عاوتاني كتعاود، وغادي ندخل هنايا وغادي ندير هاد لوبسيون هادي. لا ديرنيير. من بعد ما ساليت لانيماسيون ديال لي كارت ديالي غادي نزيد دي زامباكت، يعني داك لو مومون اللي كتدخل فيه لا كارت في وسط لو مور. جو في كريي بحال الشكل ديال واحد الشقه كدار في داك لا سيرفاس. الوغ جي بريباري بفوتوشوب دي زيماج ديال دي زامباكت. فوالا درتهم اون بي ان جي. فوالا غنجرب وحيده فيهم، كتبان ليا هادي ديال دو مزيانه. الوغ نرجع لا كومبوزيسيون ديالي وغادي ناخد هاد امباكت دو غادي نديرها تحت لا كارت الاولى. غنزيد شويه في لاشال اي او نيفو فيرتيكال. فوالا وغادي نحولها حتى هي هاد لامباكت ليماج غنحولها اون ان كالك 3 دي باش نقدر انني نتحكم فيها ونجيبها في البلاصه اللي بغيت. الوغ في ديزومي واحد شي شويش. الوغ هي هادي غادي ناخد W pour la rotation. الوغ غادي تكون عندي اون روتاسيون اون زد بحال هكا، غندورها في لو سونس اللي بغيت، وغادي ناخد V pour le déplacement où je vais déplacer en X et en Y. Voilà. Alors je dois zoomer davantage باش نشوف مزيان شنو كندير. فوالا نحرك شي شويه. الوغ ناخد W اون زد غندور واحد شويه كتبان لي مزيانه. غادي نقاد الوقت لو مومون بالضبط اللي غادي تبان فيه داك الشقه، هي لو مومون اللي غادي تضرب فيه هاديك ليماج مع الحيط. الوغ غادي نجيب الكالك ديالها وغادي نجيبو بيل بوال مع هادي. كنستعمل شيفت باش ناكتيفي داك لو سناب، وغادي نشوف واش التوقيت كان صحيح ولا لا. كتبان لي مزيانه مزيان. الوغ غادي نعاود هاد لوبيراسيون على لي زوتر كارت عاوتاني. الوغ بور شاك كارت غادي ناخد ليها وحده من هادوك لي زيماج اللي فيهم امباكت غنجيبها تحت منها. الوغ غادي نحولها عاوتاني لهادي الان كالك 3 دي، وغادي نحاول جو في اوتيليزي هاد لونفيرونمون 3 دي، هاد لا كاميرا بيرسوناليزي سي باش كنبدل من وحده لوحده. جو في ديزومي. الوغ في ونحرك اون اكس، عندي W باش تعطيني لا روتاسيون و لا روتاسيون اون زد، في عاوتاني ونحرك comme ça. Alors C en mode zoom, je vais zoomer davantage باش نشوف شنو كندير. غادي ندير C pour bouger. فوالا حتى كنشوف مزيان عندي اون فيو كوريكت باش نقاد هادشي ديالي. غادي نشوف اون تيرم دو تايمين شنو غادي يعطيني. الوغ
غادي ندير هنا لا تيت ليكتور ديالي في النهاية ديال لانيماسيون ديال لا كارت، وغادي ندير هاد الكالك غندير له او غراف باش يجي اكزاكتومون لو ديبي د الكالك في لا بوزيسيون ديال لا تيت ليكتور، وغنشوف لو ريزولتا. Ça me paraît bien. Alors غنخليكم نتوما ديروا هادي بوحدكم. Alors من بعد ما درت لانيماسيون ديال لي كارت ديالي زائد داك لاباريسيون ديال لي زامباكت، غادي نزيد دابا في لانيماسيون غادي نزيد اون لوميير. Alors باش نزيدو اون لوميير غادي ندير كليك دروا ici في لا كومبوزيسيون ديالي quelque part ici nouveau lumière، وعندنا اختيار بين 4 الانواع. La lumière parallèle c'est une lumière اللي نورمالمون كتكون بعيدة بحال الشكل c'est pour simuler une lumière de jour، بحال اللي كنسيموليو une lumière du jour parallèle بحال الشمس مثلا. concentré بحال عندك un projecteur un spot، فوالا نيت راه مسمينو spot. وعندي ponctuel بحال الشكل ديال اون لامب في اون شامبر بولا اللي الضو ديالها كيكون اومني ديريكسيونيل مشتت، داكوغ ماشي باراليل ماشي كونسونطري، فوالا بحال الشكل ديال اون لوميير اللي كتكون في اون شامبر كوم سا بحال هكا الضو مشتت. لا لوميير امبيونت كنستعملوها بوغ ريغلي يعني لومبيونس جينيرال اللي كتكون عندنا في داك لاسين ديالنا، نقدر نزيد الضو ولا نقص الضو في لي زون اللي كيكونوا ما واصلهمش مثلا لا لوميير. الوغ هاد الحويجات نورمالمون مكافيهمش هاد التعريف الصغيور اللي عطيتكم، نورمالمون خاصهم بلوس دو براتيك. الوغ الى تحت فرصه ان شاء الله بار لا سويت. الوغ بور ليكزيرسيس انا غنستعمل اون لوميير كونسونطري غنسميها سبوت. هادشي ممكن انني نريغلو بار لا سويت، غندير جوست اوكي. فوالا اون فوا كتحط لا لوميير ديالي الوغ كما العاده الوغ لا لوميير غنهزها الفوق، c'est juste question de l'organisation. Alors la lumière ديالي جات قريبة بزاف، alors غادي ناخد les options ديالها ici V، وغادي نحاول انني نرجعها اللور تقريبا. alors je vais prendre l'outil caméra، je vais dézoomer، voilà voilà تقريبا نجيبها voilà من مور لا كاميرا اولا قريبه بزاف لا كاميرا كوم سا. الوغ من بعد غادي ناخد لي زوبسيون ديال لا لوميير ديالي غندخل ليها، ها هي عندي اوبسيون دو لوميير وعندي لا جيستيون ديال لونغل دو كون، نقدر نكبر الكون ونقدر نصغرو فوالا. كيبان لي هنا لي في اون 3 دي وهنا لا فيو ديال لا كاميرا اكتيف. Je peux ajouter du contour progressif، voilà, بحال flou. Les éléments 3D, comment ils vont réagir par rapport à la lumière، ce sont des options كنقدر نريغلهم. يعني غنقدر نمشي مثلا لوحدة من هذاك لي كارت، مثلا هاد الأولى هادي غندخل لي زوبسيون ديالها كارت نيميرو 1، عندي option de surface، voilà option de surface. وهنا عندي هاد لي زوبسيون كلهم كيفاش هاديك le calque ديالي 3D comment il va réagir par rapport à la lumière. هنا au niveau ديال l'ambiante la lumière ambiante ما نقيسوهاش. le diffus غنجربها voilà غندير تقريبا 100. le diffus c'est voilà la diffusion ديال la lumière غنزيدها au maximum pour décaler هاد l'image هادي تبان ليا. L'intensité spéculaire et la brillance spéculaire ils n'ont pas beaucoup d'effet ici على هاد النوع ديال لي كالك 3D اللي انا خدام عليهم. الوغ هاد لو طرافاي اللي درت على هاد لاكارت نقدر نعاودو في لي زوطر، يعني جوست ناخد هنا هاد اوبسيون سيرفاس ندير لا كوموند سي وهادو بجوج غندير لهم كوموند في فوالا كوم سا غادي نابليكي لو ميم ريغلاج اللي درت في كارت 1 على لو دو زوطر كارت. سا مباري بيان. الوغ دابا غادي ننتقل انني ندير لي زومبر. الوغ بور لي زومبر كيدارو من جوج بلايص. دابور او نيفو ديال لا لوميير في لي زوبسيون ديالها كنطلب انه
انني ناكتيفي لي زومبر. الوغ غادي نلقاوها في هاد لوبسيون هادي بروجيتي اون اومبر غندير ليها وي فوالا. ولكن سي با سوفيزون، خصني ناكتيفي هنا لومبر وي ونمشي ناكتيفيه باغ اليمون، يعني شكون هما لي زاليمون اللي بغيتهم ياكسبتو ويديروا لي زومبر. غنبدا بالاولى مثلا لا كارت نيميرو 1 وغادي ندير بروجيتي اون اومبر غندير لها وي فوالا. الوغ باش نشوفها غادي نجي لهاد ليسباس هذا باسكو فوالا غتبان ليا احسن. فوالا هذاك ليفي ديال لومبر اللي عندي هنايا. الوغ نقدر ندير لا ترانسميسيون د لومبر، يعني نرجعها بحال الشكل ديال ان ريفلي اللي كتولي تبين. ما زوينش هادشي، هي بغيت نوريه لكم. وباش نزيد نقاد دابا هاد لوبسيون لي زوبسيون دومبر غنعاود نرجع لا لوميير ديالي ايسي. فوالا هنا غادي نحاول انني او نيفو ديال لومبر نقدر نقص من لانتونسيتي د لومبر، يعني يولي ترونسبارون اون كيلكو سورت. ونقدر نزيد في لا ديفوزيون ديالو، يعني يرجع بحال لي فلو. فوالا سا مباري اكسبتابل. نفس هاد العمليه هادي اللي درت قبيلات غنجي لاوبسيون دو سيرفاس غندير لها كوموند سي وغناخد لي دو كارت الاخرين وغندير لهم كوموند في بور لو ابليكي نفس لو طرافاي اللي درت على واحد فيهم. غادي نشوف لو ريزولتا فينال. Très bien, ça me paraît bien. Alors, pour donner l'effet un peu plus réaliste à cette animation, je vais ajouter des flous de mouvement. Alors, les flous de mouvement, ce ne sont pas des effets, c'est juste une option à cocher ici. Alors, غادي نشوف الحويجات ديالي اللي كيتحركوا، عندي لو لوغو ولي كارت ديالي. غادي نكوشي لهم هاد لوبسيون، جو في زومي باش تبان لكم هادي. Alors, flou de mouvement. Voilà, نكوشيها و même temps خصني نكوشيها هنايا. Voilà, elle est déjà cochée par défaut et tu peux désactiver ou la cocher بحال قلنا un interrupteur global ديال كاع l'effet كامل اللي كاين في la composition. Alors هنا غادي يبدا يبان ليا un effet de flou de mouvement. Voilà, لاحظوا l'effet هنا le flou زوين بزاف. Voilà. دابا عندي l'animation ديالي زوينه. بقات لي اخر حويجه ا étudier يعني في هاد l'introduction ديال l'environnement 3D ديال After Effects، c'est l'utilisation ديال une animation de caméra. alors غادي نرجع للكاميرا ديالي وغادي ندير une petite animation. alors باش نانيمي لا كاميرا غادي ندخل لي زوبسيون ديالها وعندي يا اما l'animation ديال لو بوين سيبلي ولا ديال لا بوزيسيون en général. pour faciliter هاد l'opération ممكن نستعملوا هاد لوتي هذا اللي هو كاميرا اونيفي. ماشي هنا كيعطينا غير ان aperçu. هنا c'est pour avoir un aperçu ديال الخدمه ديالي اللي كندير هنايا. مي الا استعملت هاد لوتي هذا كاميرا اونيفي هنايا ici في هاد لا فيو كاميرا اكتيف هنا كيتحكم ليا في لا فري كاميرا. ici ça va vraiment influencer le rendu final ديالي. alors فرق بين انك تستعمل الكاميرا اونيفي ici وبين انك تستعملها هنا lorsqu'il y a une caméra في لا كومبوزيسيون ديالنا. alors حنا pour faciliter l'opération انا ما عارفش بالضبط qu'est-ce que je vais animer. est-ce que c'est le point ciblé ولا la position ولا وحده فيهم ولا les deux. alors pour plus de sécurité غادي نكوشيهم بجوج. غنأكتيفي l'animation فيهم بجوج. غناخد لوتي ديالي كاميرا اونيفي وغادي ندير un petit mouvement في الاول مثلا بحال هكا. لو ديبار ديالي غادي نجي حتى الاخر، يعني لا فان ديال l'animation ديالي سي ايسي تقريبا. وغادي ناخد عاوتاني هداك لوتي ديالي كاميرا وغادي نحاول انني نبدل في لافيو ديالي ونشوفو ليفي ديالنا كي غيكون. جو في مي ميتر اون سول فيو، ما بقيتش محتاج هذيك لا دوزيام فيو، جوست دابا لا كاميرا اكتيف وغنشوف لو ريزولتا ديالي فينال avec le mouvement de caméra. كاين ان بوتي تروك هنا، ان بوتي ديكالاج في هاد الشقه هادي. سي با غاف اللي نتوما تصلحوا هادشي الا كان عندكم حتى نتوما شي مشكل.
اون غرو هادو هما الحويجات اللي هما مهمين يتعرفوا على لونفيرونمون 3 دي ديال افتر افكت. لي بروبريتي 3 دي زائد لوتيليزاسيون ديال لي زيكليراج زائد لوتيليزاسيون اي لانيماسيون ديال لا كاميرا 3 دي. باقيين حويجات اخرين على لا 3 دي ديال افتر افكت ان شاء الله نشوفوهم في الحصه المقبله. والسلام عليكم ورحمه الله.